حياتنا فيها حاجات كتيرة جميلة، بس في معظم الأحيان بنبقى للأسف مش شايفينها. المهم بس إننا ما نغميش عينينا ونسد ودنا، المهم إن إحنا نفهمها عشان نعرف نعيشها. حاول تطلع من الظلمة عشان تعرف تشوف النور، صدقني هتلاقيها فعلا حلوة. حلوة الحياة، حلوة الحياة مع شادي صبري، قريبا على الندى. حلوة الحياة.